السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ومرحبا بكم في قناة وصفات الأمل. ونتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. مع هذا البرد يتغير المناخ وتكثر الأمراض، لهذا جيت اليوم وجبت لكم وصفة لنزلات البرد، وهذه الوصفة مجربة. قبل ما نبدأ معكم خواتاتي الفيديو ما تنسونيش بجام وابوني باش يوصلكم الجديد تاعي. نبدأ بالوصفة على بركة الله. عندي هنايا 3 مكونات. المكون الأول اللي هو الزعتر. الزعتر عنده فوائد بزاف، فوائد الزعتر بزاف. اولا الوقايه من الامراض المزمنه، والوقايه من الالتهاب، وينظف الجهاز التنفسي، ولا يقوي العظام، ويعالج الجهاز التنفسي كالسعال الديكي والالتهاب الشعب الهوائيه والربو، والتخلص من البلغم والمخاط، وكذلك يهدئ القصبة الهوائية، ويعالج الجفاف الحلق، ويقوي المناعة. والمكون الثاني اللي هو العسل. العسل اللي قلاه يكون حر. العسل قد يكون أكثر فعالية في العلاج نوبات السعال ونزلات البرد، ويعالج الانسداد الأنف والالتهاب الحلق. والمكون الثالث اللي هو زيت زيتون. زيت زيتون غني عن التعريف. ديجا هاد المكونات راني معرفتهم في الفيديوهات السابقة. اولا نبدا على بركه الله بالوصفه. هنايا ديري مغرف كبيره تاع زعتر، ومغرف كبيره تاع عسل الحر، 3 مغارف حتى 4 زيت زيتون. هنايا اللي ما يقدش الكو تاع الزعتر يزيد العسل حتى ل2 مغارف، واللي ما ينجمش الحلو بزاف ينقص الحلاوه، يدير غير مغرف صغير. وهنا خواتاتي باش ما نطولش عليكم انا الفيديو درت وجدت الوصفه. فوالا هنا راني دايره انا مغرف كبيره تاع زعتر، وراني دايره مغرف كبيره تاع عسل، ودايره 4 مغارف زيت زيتون. شوفي حتى زيت زيتون قاعد لي انا درتها خفيفه، ديرها كي لاكريم. تاكليها هاد الوصفه 3 خطرات في النهار مده 7 ايام. اللي ما يقدش ياكلها 3 خطرات في النهار، ما يقدش هاك، ما ينجمهاش هاكا، معليش يديرها كي لي بول تاع الحمص ويفوتها بكاس ما دافي، يديرها مع كاس ما دافي ويديرها كي الكوريات. هذه هي الطريقه تاعها، هي تجي كيما هكا. هذه هي الوصفه تجي كيما هكا. بصح اللي ما يقدش ياكل الزعتر وما ينجموش ماهمش يبغوا الزعتر، يديروه كوريات ويشربوه بحاجه سخونه، بالماء دافي ولا حليب دافي، ولا مدة 7 ايام. المرأة الحامل ما ننصحش بها تاكل هاد العقدة، خاطش يدير لها اجهاض، ولا اللي فيهم الحلوة ولا طونسيون، خاطش الزعتر حامي ويعر عليهم على صحاب لا طونسيون. ولا قلت لك خواتاتي ما نكتروش من الزعتر بزاف، 7 ايام ونحبسو. دوك تكون النتيجة ان شاء الله في 3 ايام هكا تكون النتيجة. ان شاء الله خواتاتي تفيدكم هاد الوصفه. وثاني اللي تنجمي ديري زيت زيتون، ديري معاه قرنفل مطحون، تدلكي هكا عند كرزيك عند رقبتك في صدرك كاع، ولا ديري زيت زيتون مع السكر كلاصي سيرتو للبيبي توكليه له، ولا كان واحد كبير تدي فيه شويه ليم وعطيه، ولا الثوم ربيه في زيت زيتون وصفيه وثاني شربي منه. وان شاء الله يا ربي تفيدكم هذه الوصفه، وربي يجيب لكم الشفاء ان شاء الله. وما تنسونيش خواتاتي بجام وابوني، والطاهر ان شاء الله.